يسعد لي اوقاتكم اصدقائي. صيفية شوب وجايين من الشغل بعد نهار طويل، عبالكم كوكتيل fresh. الليتشي مين بيعرفها؟ فواكه كتير طيبة وضروري تجربوها بالكوكتيل اللي رح أعمله اليوم. تعالوا نشوف كيف. الليتشي فواكه قشرتها قاسية شوي، رح افتحها معكم. أنا قشرت ليتشي على جنب، طبعا ما رح ضيع الفيديو أنا وعم قشر الليتشي، بس لحتى فرجيكم هاي الفواكه كيف شكلها. في بقلبها بذرة طبعا بتفرغوها. هيدي البذرة بتشبه بذرة الأكيدنة، روعة. طبعا أنا قشرتهم قبل، كتير طيبة، ضروري تجربوها مع الكوكتيل. وتعالوا شوفوا شو رح نعمل. رح احط الليتشي، هيدا العصير تبعها اللي هو فيها. هي فواكه حلوة، منا بحاجة لحلاوة أو لسكر أبدا، إلا اللي بحاجة لحلاوة زيادة بيقدر يحط لها simple syrup. رح احط أنا تقريبا 10 ملي حامض لحتى هيك اكسر شوي ال sweetness تبعها. رح سكرها واطحنها لحتى اعمل purée. رح اخد تقريبا 50 ملي منها، رح ضيفهم بال shaker، رح ضيف ثلج. 50 ملي فودكا، ورح اعمل لها shake. وهون عندي الكاس، فيكم تعملوا لها strain بس انا بفضلها هيك. وهيدا كان drink اليوم. ما تنسى انه صحتك مش لعبة، اشرب بمسؤولية. Cheers. جربوها وخبروني.